ياري داود، ياري داود. خاتم وختم، خاتم وختم اخواننا ابناء اليارستانية اهل الحق. قبل ايام قلت لكم كر داود دوردان، كر داود دوردان. هذا داود ابن داود، هو سليمان يصير ابن داود، وهذا الحصن لداود. فاخواننا اليارستانية اهل الحق يتختمون به، وراح فد يوم اطلع لكم تقرير عن هذا الختم وفوائده وقوته. زهرة زنقنة.